بتعمل حاجة فخور بيها، بيفتخروا بيك، والانظار كلها بتكون عليك والعيون كلها بتكون عليك يا برج الجوزاء. على صعيد الصحة بشوفك بتروح لطبيب بسبب يمكن مشاكل صحية، ولكن اطمن، مفيش حاجة يعني مفيش حاجة قوية ان شاء الله. تكون وعكة صحية بسيطة بتمر بيك ان شاء الله، مفيش حاجة. انت قلقان ومتوتر من حاجة، ممكن حتى تروح للطبيب تعمل بس ايه، كشف كده، تستكشف انت سبب قلقك ايه، او سبب خوفك من حاجة معينة، او تحليلات معينة او حاجة كده، تحاليل معينة. ايه تحليلات دي؟ تحاليل معينة طبية انت ممكن تقوم بيها. فهتروح للطبيب وان شاء الله مفيش حاجة، يكون شوية ارهاق بس، او شوية تعب بس كده، ارهاق تعب جسدي بسيط من العمل، من ارهاق نفسك، وتعدي بمرور الكرام، بفيتامينز، بنظام اكل، يعني بحاجة بسيطة ان شاء الله يا برج الجوزاء. على صعيد الاموال انت منتظر مال بفارغ الصبر، مستني مال يجيلك بفارغ الصبر. المفاجأة الحلوة ان المال ده هيجيلك يا برج الجوزاء في شهر يناير 2021. المال اللي انت منتظره ومستنيه بقالك فترة طويلة، او مستنيه بقالك فترة، المال ده بإذن الله هيجيلك وهيدخل شنطتك او جيبك في 2021 في شهر يناير. ففي اموال جايالك، بعضكم الاموال دي جاياله عادي من جوه البلد، من عمل، من اي شيء، وبعضكم جاياله من الخارج، اموال جايه